كتبدا القصة مع عمار. هاد عمار واحد السكيري وزهواني، اي حاجة فيها موبيقات كيديرها. المهم كان ناعس واحد شوية ويتفيق واحد l'appel من السبيطار، قالوا ليه برا فيك السرطان وقريب تموت الا تعطلتي واحد 3 شهور. خونا بقوة الصدمة لاح التليفون وشد في راسو وشاف راسو في المراية وبدا كيبكي على الزهر وعلى الذنوب اللي دار. غسل وجهو بقى كيتسارى، مشى عند مول الحانوت قال ليه راه ليا شي بريكه، وقال لي جمع ليا الكريدي اللي عندي اليوم ولا المهم اليوم ولا غدا غادي نخلص. كان كلشي مخلوع منه. ومن بعد داز من حدا الدراري صغار وهما كيلعبوا، ما تجي الكره ها عند عمار، بقاو مصدومين، شي كيشوف شي، يلاه بغاو يهربوا ويلوح لهم الكره. شوية تبان لي واحد المراة كبيرة في العمر، مشى عاونها، المراة ما تيقاش. وفي نفس ال plan مع مول ال détail، يلا وجد ليه الروسيطه، قال ليه عطيني الكارو، عطاه الكارو خلصو مشى. حتى الدريه اللي كينكد عليها ديما تعجبات فيه، ال gardien خاف منه، يلا تحرك بالموتور وقفوا عليه السوق. خونا هاد باز زاد كاع كان كيتمشى كيخمم، جالس كيخمم، مشى للبحر باش يرتاح، يلا بغا يستوعب شنو طرا ليه، هو يسول واحد الصياد، قال ليه واش هانيه؟ قال ليه بخير. صونعوا عليه اصدقاء السوء وقال لهم عفا الله عما سلف. من مور 3 شهور كتبان حياتو تقادات، كلشي هو هذاك. يلا صلى صلاتو، صونع عليه سبيطار وقال ليه راه عندنا غلط طبي، وخونا راه طرا لينا واحد الغلط طبي. خونا جهل ورجع للحقره ديالو، بدا بمول الحانوت قال ليه صيفط لي التعبئه وما خلصوش، وداز على اللي كيتعنب على الدريه ديالو، دا ليه السبرديله ولا حالي فوق الخيط ديال الضو، وعيط على الدراري باش يوجدوا ليه القصاره بالليل، وضرب لها الساس. خدا الموتور يلا غادي يتحرك بالموتور، بقاو يوقفوا عليه السوقور وهربوا وبقاو تابعينه. هما من موراه تما ماركاش واحد stop وتلاقى مع واحد الطوموبيل. خونا من الامانة دا امانته. المهم سالات القصة ديالنا. بغيت نقول لكم واحد الحاجة، انا عجبني هذا الفيلم حيت فيه عبره، داكشي علاش حطيته لكم. بغيت نقول لكم هاد العبرة هادي هي ما حدك عايش وكتنفس، فراه عندك فرصة للتوبة، والدعوة ديال المظلوم راه ما كيمشيوش هباء منثورا. المهم الى عجبكم الفيلم ما تنساوش واحد like و abonner، ما تنساوش تفولويني في انستغرام. تهلاو.